اهلا وسهلا بكم مشاهدينا، شكرا اللي مازلتم مواصلين معنا. احنا توا باش نقدموا لكم de la marque Glorious Elite. ال marque هذيا احفظوا اسمها بالقدا بالقدا، ماركة تونسية عندها 3 سنين توا في ال domaine، قاعدة تعمل في succès malgré اللي العوام نتاع الخدمة نتاعها صغيره، لكن هي قاعدة تحقق في نجاحات كبيره. ذيك علاش اخترنا اليوم باش نقدموا من les produits اللي قاعدة تعمل فيهم écran solaire باهيه برشا برشا وسومها 49 دينار الكعبة بركه. Deux écrans سومهم 89 دينار. العباد اللي تستعمل برشا les écrans، donc ننصحهم انهم ياخذوا deux écrans سومهم 89 دينار، البرة تلقاوهم 116. donc اليوم écran هايلة على الاخر، bio و 100% naturel. عسلامة ريحان. عسلامة جيهان، كما قلت لكم donc اول مرة نخدموا معناتها crème solaire، écran solaire في télé achat تونسنا، puisque صيف وسخانه والبشره لازمها تكون محمية ديما من الشمس. هو معناتها généralement المعلومة الصحيحة اللي البشرة لازمها تكون صيف وشتاء محميه، خاطر كيما الشمس تضر البشرة نتاعكم، الريح، الهواء، الغبره، دخان الكراهب، خاطر الوجه جيان حتى في الشتاء اذا كان نلبسوا معناتها حاجة veste وكل ديما الوجه عريان. donc لازمنا اكثر حاجة نحميوها من العوامل الطبيعية الخارجية هي البشرة نتاعنا. l'écran هذايا 100 millilitres، certifié dans des labos européens البرا، معناتها certifié par des spécialistes، واثبت مدى فعاليته في مقاومة les rayons UV اللي يضروا برشا ويتسبوا في ال vieillissement cutané، الشيخوخة المبكره. les rides هما منيش يجيو معناتها en fin de compte من الشمس، من معناتها واحد زاد في الشتاء جيهان كيف البرد ولا النسمه البارده برشا معناتها تضرب في وجهه، الوجه يشيح، الخلية تموت. donc لازمكم حاجة écran و soin en même temps. الحاجة اللي توفرها الكريمة هذه معناتها منها soin تعالج البشرة نتاعكم وتحميكم من اشعه الشمس، في الشتاء زادت تنجم تحميكم من كما قلت العوامل الخارجيه. donc باش تعالجوا البشرة نتاعكم و même temps تحميوها من الشمس، حاجة باهيه برشا. والاكثر حاجة جيهان اللي Glorious Elite، محليه الاسم نتاعها هكا، تحس حاجة noble مزيانه، اللي هي توحد لون البشرة للعباد اللي يعانيوا من لون بشره غير موحد، معناتها تلقاو عندهم شوائب ولا des masques de grossesse بعد الولادة كلف ولا des cicatrices بعد l'acné. donc هذه باش تخلي وجهك الكل في teint واحد، حاجة مزيانه عجبتني معناتها. انا نحب نوري للمشاهدين نتاعنا ال texture نتاع l'écran هذيا. L'écran شوف قداش كبرها بالحق رحاب. كبيره، 100 مليلتر. 100 مليلتر تشد برشا برشا، معناها مثلا نساء اللي ما يخرجوش برشا ولا حاجه، donc ينجموا يستعملوا écran بركة تنجم تخرج لهم الصيف. نساء اللي يخدموا متعرضين برشا للشمس، donc ينجموا يشريوا deux écrans. سوم les deux écrans 89 دينار، البرا تلقاوها ب 116 دينار. معناها قاعدين تعملوا في affaire كي تتفرجوا على télé achat تونسنا وقاعدين تعديوا في des commandes وتربحوا في برشا فلوس. معناتها هما كي يشريوا زوز يعملوا affaire، خاطر كان تجمعوا معناتها 49 قداش هي، voilà l'écran الواحدة ب 49، معناتها 49 49 يوليو معناتها كي يشريوا زوز خير، يعملوا une bonne affaire. مثلا الام تشري ليها ولبنتها ولا واحدة تشري ليها ولصاحبتها. كما قلت 100 ولا هي وقتها، donc 100 مليلتر كمية كبيره، خاطر généralement باش يقولوا 49 غالي شويه، راهو 100 مليلتر مش 50 مليلتر، خاطر كي تمشي ال pharmacie ولا espace parapharmacie تلقى les écrans الكل في 50 اي 50 millilitres. donc هذايا 100 مليلتر معناتها حاجة تشدك. انا par exemple نستعمل l'écran صيف وشتاء يشدني 6 شهور 7 شهور، خاطر كيما قال جين كمية صغيرة تنجم تعمل لك وجهك décolleté avec معناتها une quantité généreuse، فهمت؟ sinon جيهان الحاجة الباهيه فيها اللي هو il résiste à l'eau، معناتها تعملوا في تعوم بيه ولا تعرق ولا حاجة ما يتلبسش هكايا وما يخرجش في شكل عرق. معناها الوجه نتاعنا كيف يعرق بالسخانه وكل شيء، donc يخرجوا كل النكت هذوكم يخرجوا بيض. اكيد الناس الكل معناها تعرفوهم وتعديتوا بها الحكاية هذه. sinon تعوم، قد ما تقعد في الماء، قد ما تقعد في البحر، في ال piscine، تخدم، تتعرض برشا للشمس، donc تقعد l'écran هذيا 8 سوايع. احنا مستانسين ديما l'écran نستعملوها ساعتين وتعاود تبدل وتعاود تعمل écran من الاول وجديد. donc l'écran هذيا spécial، اولا bio 100% naturel وتشدك 8 سوايع، معناها انا pas besoin باش تحل ال sac نتاعك وتركز باش تعمل t'appliquer l'écran نتاعك. donc حاجة هايلة برشا انا نراها. باش تحصلوا عليها تكلمونا على 71 84 74 05. سوم l'écran واحدة اكاها 49 دينار في عوض 60 دينار. واذا كنت تحبوا deux écrans، عجبكم l'affaire وعجبتكم ال marque وحاجه bio، حاجة جديده، soin و protection، donc تنجموا تستحصلوا على deux écrans 89 دينار في بلاصة 116 دينار. به هو c'est un soin en fin de compte. حتى كي تقرا معناتها لهنا ال notice والكل، ما يقدموه على اساس انه soin يحمي من اشعه الشمس، معناتها يعالج البشرة ويحميها من اشعه الشمس. généralement جاي نلقاو في les écrans الكل conseil هكا على جنب: renouveler l'application chaque 2 heures. هنا ما تلقاش. معناتها انا قريت، على خاطر كما قالت l'effet يقعد 8 سوايع كاملين. نتصور 8 سوايع نعوموا، نعرقوا، نعملوا كل شيء ونروحوا تشتر نهار. نتصور 8 سوايع مده كافيه. تدهنوا من الصباح، يقعد معناتها par exemple من 8 وعد 8 سوايع، معناتها وانت امورك راكحه ومعناتها وجهك محمي من اشعه الشمس. sinon كما قلت، الدبوسه تتحل بالطريقة هذه، معناتها خاطر bio، ما فيها حتى معناتها sécurisé على الاخر. ساعات الحاجات اللي يبداو هكا فيهم produits chimiques ولا حاجة يبداو يتحلوا بالطريقة هذيك، فهمت؟ عرفت جيهان؟ donc حاجة bio ما فيها حتى يعني حتى للصغيرات، اذا كنت جي في يدهم ولا حاجة وحلوا زي ما يصير له حتى قلق، على خاطر c'est bio، c'est naturel. نجم نعملوا به الوجه كما نجم نعملوا به معناتها كان يدينا sensibles للشمس ولا حاجه. déjà هي 100 مليلتر بالحق، معناها تشد بالكدا. كل كريم معناتها كيما crème solaire، معناتها مش écran الوجه كهو، تنجم تستعملها معناتها استعمالات اللي تحب عليها الكل، راجلك، صغارك، انت، اختك، famille كاملة تستعملوا 100 مليلتر هذيا. تحبوا تعملوا affaire، اشريوا زوز بسوم modéré اكثر، معناتها احنا نعطيكم معناتها الفرصة انك تربح اكثر فلوس وتشري حاجة باهيه وتقعد durable زاده. Sinon جيهان، فما برشا écrans ندهنوهم في وجهنا، une fois عرقنا ولا عملنا surtout على البحر activité physique، يسيل l'écran ويولي يهبط في العينين، donc يحرق العينين برشا. هذا bio، ما يحرقش العينين، حتى كان سال هو ما يسيلش de nature. معناتها حتى كان وجهك يعرق، une fois البشرة نتاعك تشربته، ça y est، c'est fini. معناتها يولي وجهك محمي من الشمس وما ما تخاف من حتى شيء، surtout الصغار ما يحرقش بالكل، c'est naturel، c'est bio. donc جيهان، نبقاي démonstration. démonstration. نحب juste نذكر اللي l'écran نتاعنا tout type de peau، معناها تمشي انواع البشرة الكل، اللي ال peau نتاعهم sensible والا اللي فما. تو انا par exemple وجهي كيف نستعمل écran يطلعوا لي حبوب، يعني ما عنديش حبوب في وجهي، اما دوب ما نستعمل écran يطلعوا لي حبوب. هذه حاجة bio 100%. انا اكيد باش نشري منها. لازمك تجربها وتحكي لنا تجربتك، OK؟ Puisque استعملت انواع les écrans الكل وشيء ما مشي معها. نتصورها Glorious اللي تمشي معاك خاطر حاجة طبيعيه. ونحب كما انتم مشاهدينا زاده كما جيهان، ادخلوا على ال page Facebook نتاعنا، احكيوا لنا تجربتكم بالضبط كي جربتوه، شنو صار معناتها البشرة نتاعكم. Sinon برشا يسالوا في les écrans كي يجوا يشريوا على ال texture نتاعو، teinté مش teinté، transparent ولا لا. هو كما شفتوا انا عملته déjà جيهان. ما تظهرش برشا، حتى انا عملته. ماهوش transparent، ماهوش teinté برشا، معناتها بين البينين. اذا كانك سمرة باش يفتحك شويه، واذا كانك بيضة باش يحافظ لك على. شوفوا، انا تو عملته juste هكا درجه فتحني شوية بركه. Sinon كان نزيد نخدموا برشا مشاهدينا باش يولي معناتها homogène مع ال couleur نتاع البشرة نتاعي. Côté هذايا ما تخافوش، معناتها juste كما قلت فتح درجه صغيره، وكان تخدموه بالباهي يولي معناتها homogène مع ال couleur de teint نتاعكم. نشوفوا مشاهدينا démonstration فيها اكثر تفاصيل على l'écran هذا، écran solaire de la marque tunisienne Glorious Elite، ونرجعوا. مازلتم مواصلين معنا في Télé Achat تونسنا. Télé Achat تونسنا تقدم لك écran solaire de la marque Glorious Elite، كريمة واقية من أشعة الشمس و résistance عالية برشا SPF 50+. Elle résiste à l'eau وتمشي مع جميع أنواع البشرة. واللي يميز la crème écran solaire على بقية les écrans هو احتوائها على مجموعة من العناصر الطبيعية الحامية والمغذية للبشرة، وعلى جملة من الفيتامينات اللي تعتني بخلايا البشرة وتجددلها وتوحدلها لونها وتخليها في حماية مستمرة من أشعة الفوق البنفسجية، المسبب الأول للشوائب والترهلات. Crème écran solaire de la marque Glorious Elite pour une peau toujours protégée. مشاهدينا، رجعنا من بعد ما شفنا démonstration شفت فيها اكثر تفاصيل. Écran 49 دينار، deux écrans 89 دينار، الماركة Glorious Elite، ماركة تونسية 100%، حاجة bio، soin و protection الاثنين en même temps، تشدنا 8 سوايع، حاجة هايلة برشا. انا ننصحكم باش تعديو commande فيها. اكيد توا قاعدين نراو les écrans solaires الكلهم سومهم معناها presque قريب للسوم هذا، اما تلقاو 50 مليلتر هكا هو، معناها باش تشدك طرف بركة وتعاود تشري واحدة اخرى. L'écran اللي معانا 100 مليلتر باش تعدي لك presque الصيف الكل. وحاجه bio. نحب نعاود نذكر اللي هي حاجة naturelle، اللي هي ما تلقاهاش presque في les écrans الكل اللي توا قاعدين اسمهم الناس الكل يعرفوهم. donc سوم الكعبة 49 دينار، الاثنين 89 دينار. باش تحصلوا عليهم تكلمونا على 71 84 74 05. باهي، صحيح ال produit تونسي والماركه تونسيه، ما راهو c'est un produit certifié من مخابر البرا في l'Europe، معناتها نفس القيمة اللي تلقاوها في des produits البرا. وتو راهو تونس ولات عندها معناتها ما تقول في روحها في ال domaine cosmétique، على خاطر déjà les chercheurs نتاعنا التوانسة ولاو يخدموا البرا، وهما اللي يعملوا في les combinaisons هذوما باش يعملوا لهم معناتها une fois يعملوا اسم يوليو يباكليو، فهمت؟ donc جيهان، علاش لا ما تجربوش ماركة تونسيه؟ هذه معناتها ما عندهاش برشا، اما بالحق بدات تعمل succès كبير في ال domaine نتاع ال cosmétique. ال produit نتاعنا كما قلت جيهان ماهوش écran solaire كهو، هو باش يوحد لون البشره، يعالج البشره، يغذيها ويرطبها ويحميها من اشعه الشمس. سوم modéré برشا، سوم زوز مع بعضهم 116 دينار ال prix barré. كما تشوفوا في التلفزيون احنا نقترحوا عليكم prix modéré برشا. ننصحكم باش تاخذوا زوز، انا ما نعرفش ناخذ كعبه معناتها نطلع خاسره، donc زوز خير، ال prix نتاعهم ارخص من اني ناخذ نمشي لبرا ونشري زوز. donc Télé Achat تونسنا ديما تخليك هكا تعمل اثر تحفون واثار باهي كان في بوتيك تونسنا. احنا جيهان مازلنا مواصلين في Télé Achat، اكيد باش نرجعوا مع مشاهدينا مع produit اخر ديما معناتها efficace وديما de bonne qualité. donc خليكم معنا هنا، راجعين juste شويه، ما تبدلوش قناه.